فضلا وليس امرا، لايك شير متابعه وتعال نديك الجديد. قطار حكام مدريد اللي قالوا يا جماعه بعد طبعا جابوا من بابي نحن مسيطر على اوروبا والدوري الاسباني وطبعا ناكل الاخضر واليابس هنا يا جماعه. والله شكلكم كده انتوا القطر ده ما ركبتوا له عجلات يعني قطركم قبل ما يتحرك انقلب وإمبابي اللي جايبينه يعود كريستيانو رونالدو ويبقى نجم وأسطورة في ريال مدريد وما عارف شكله كده والله يعود هازارد وماريانو دياز لكن انا اقول لكم كلام عندي لكم حل يا عمو بريس. انت ما يعني تخسر زمن وما هناك، انت بيع لفينيسيوس للانديه السعوديه بمليار يورو. شكلك كده انت نسيت تدي الحكام، عشان كده الدنيا ما ماشيه معك. انت لما تجي تدفع للحكام الدنيا تمشي معك. بيع فينيسيوس بمليون يورو، تعال اديهم 200 مليون وخلص الموضوع، والموضوع يمشي معك على كده. انت خسران شنو يعني والله شكله كده يعني انا كنت ضد مبدا كلام لابورتا اللي قالوا بعد ما يجي مبابي ريال مدريد يعني بيكون فيه مشاكل في غرفه الملابس وما عارف. لكن لابورتا انت داهيه يا اخي. انت قريت الموضوع ده كيف؟ انت المشاكل اللي ما قدرت حليتها في برشلونه حللتها في ريال مدريد كيف عرفت شفتوا والله لابورتا عنده حق. شفتوا يا جماعه كميه الانانيه وكميه الهنايه بين فينيسيوس جونيور وبين امبابي. وده طبعا عشان كده قلنا لكم يا جماعه بريس والله لازم تلحق نفسك يا جماعه. انت لو خليت ريال مدريد بالطريقه دي هينزل قيمته اكتر من الريال السعودي. يومين ده ريالك ده حابط، والله شايف انه حابط اليومين ده. ما تخلي الريال يحبط. فعشان انت تنغي سمعه ريالك ده لازم تبيع فينيسيوس. عشان شنو؟ تدي الحكام حقهم عشان يعرفوا يمشوا الشغله ويجيبوا لك قريب للدولار، مش كده